كوكو لي زامي. دونك اليوم جيت نفسر لكم على شنو الشعبة ولا شنو التخصص اللي غادي ديروا باش انكم تقدروا توجهوا لكلية الطب. دونك اول حاجة جذع مشترك، دونك سيانتيفيك. ابري غادي توجهوا في بروميير اني باك، سوا غادي تكونوا سيونس اكس، سوا غادي تكونوا سيونس مات. دونك على حساب جو سي واقيلا كنظن بلي هادشي باقي كما هو. دونك غتكونوا طرون كومان، جذع مشترك علمي. من بعد غادي دوزو سوا اكس سوا مات. ابري هنا غادي دوزو جو بونس بي اللي هذا فيه الاس اي، و جو بونس سونس مات ا هو اللي فيه اس في تي. دو توت فاصون بجوجهم كيمكنكم انكم تولجوا لكليه الطب. ايغالمون هنا كاين الفيزيك وكاين الاس في تي. دونك هاد الشعب اللي كيقدروا انكم تدخلوا لا فاك دو ميديسين. بيان ايفيدامون ايكونومي ما غاديش تدخلوا بها لا فاك دو ميديسين، غير هو على الاختلاف على المدارس. بالنسبه ليزيكول كنلقاو مثلا سيونس مات غادي يدخل بنقطه اكس، سيونس بون سيونس فيزيك ولا سيونس اس في تي يدخل بنقطه اكس، يعني نقاط مختلفه، ما غاديش يدخلوا بنفس النقاط. مثلا في المدارس ديال الهندسه، يعني الا كانت مدرسه انسام ولا انسا فما غاديش تكون نفس النقطه. هذا الامر ما كاينش في الاف ام بي، يعني فاكولتي دو ميديسين اي دو فارماسي. باش تدخل الفاكولتي دو ميديسين اي دو فارماسي باش تدخل الاف ام دي فاكولتي دو ميديسين دونتير، دونك كيخصك ضروري انك تكون جايب النقطه ديال الباك كتكون نفسها، يعني باك بي سي كيولي كيساوي باك اس في تي كيولي كيساوي باك مات. دونك نتوما مثلا اللي كتقراو في هذا القسم كنلقى بزاف ديال لي كومونتير وحدين تيقولوا لي انا في طرون كومان واش ندوز اكس ولا ندوز مات، حيت الحلم ديالي انني نلتحق بكليه الطب والصيدله. دونك هاد دوز اكس ولا مات فبيان سور لي نوت ديالك، فانا ما غاديش واحد يكون كيجيب 12 ولا 13 في المات وما نعرف 14 في بي سي ونقول ليه 12 مات، بيان سور كو نو. دونك هنايا التوجيه كيبقى امر اللي كل شخص شنو لو بروفيل ديالو. دونك لو بروفيل ديال كل شخص انا كنجهلو، ما كنعرفكم شخصيا، ما كنقراش معكم باش انني نقدر نقول لكم واش 12 اكس ولا 12 مات. مي لو سول كونساي اللي نقدر نعطي انك خاصك تمشي دوز للشعبه اللي غادي تمكنك انك تجيب النقطه، سورتو بالنسبه لمدينه الدار البيضاء يعني لا اف ام بي سي كيخصك ان سوي ديال واحد مينيموم 16. اصافوار كو هاد لو 16 مثلا كتكون فيه 25% من نقطه الجهوي و 75% من نقطه ناسيونال. دونك ناسيونال هنا ندير لكم هنا ريجيونال باش تركزوا معايا. دونك النقطه ما كتكونش فيها المراقبه المستمره، كونترول كونتينيو، ما تيكونش في هاد لا موين. بالنسبه لولوج كليه الصيدله تيكون لو سوي مرتفع. الا كنتي جبتي 16 فما كنظنش انك تقدر دوز الاف ام دي سي ديال كازا لان لو سوي كيكون مرتفع. دونك هنايا هاد لي سوي فهما مختلفين بزاف. كنمشيو مثلا وجده كنلقاو مثلا 14 اونص، المهم تيكون المعدل في 14 كيلعب بزاف في 14. كنمشيو مثلا للرباط كيلعب في 15 دمي. مي كازا مرتفع بزاف لحقاش ليفيكتيف كبير. دونك لو غران كازابلانكا راه فيه كازا، فيه المحمديه، فيه البن سليمان، كاين بزاف، فيه جديده. دونك بزاف ديال لي فيل دوكو كيكون المعدل مرتفع. دونك لو كونساي ديالي خاصك بيان سور تحصل على واحد النقطه في الريجيونال اللي تكون طالعه، يعني مينيموم ان 16. انا كنت جبت 15، انا كنت جبت 15 وفاصله، وفي الوطني كنت جبت 17 باش انني حصلت على واحد المعدل ديال 16 فاصله اللي دوزت بها الاف ام بي سي. وفي العام ديالي دوزت بها الاف ام دي سي. ولكن كنلاحظوا بلي كل عام النقاط غاده في واحد الارتفاع، يعني الا كان هذا العام مثلا 16 جو سي با واش داك العام نقصوا، مي انا اسكو جو سي فريمون لو سي غادي كيطلع ما كينقصش.
دونك على العموم الكونكور كيكون فيه 4 ديال المواد. الرياضيات 30 دقيقه، الفيزيك 30 دقيقه، الشيمي الاس بي تي 30 دقيقه، والشيمي 30 دقيقه. دونك كل وحده هذه كدوز ايبروف راسها. دونك غتدخل باغ اكزومبل في كازا كنبداو بالمات، ندوزو المات هو الاول 30 مينوت. ابري كتحيد لك الفوي ديال المات كتجي الفيزيك، كدوز الفيزيك تحيد لك الفوي ديال الفيزيك كيجي الشيمي 30 مينوت تماما. و ابري الاس بي تي هو اخر حاجه، اصلا كيكون فريمون ساهل شويه، اسهل حاجه الاس بي تي ونص ساعه. و للاشاره فقط فما كتكونش كالكولاتريس نو اوتوريزي. دونك ما عندكمش الحق انكم تستعملوا الاله الحاسبه. دونك هنا كيكون حساب ذهني. المهم الحسابات كيكونوا باينين. جبت لكم هنايا واحد الامثله ديال الكونكور. دونك هذا كونكور مثلا ديال الشيمي ديال 2007. دونك راهو كيفاش كيكون. دونك يعطي اسم. المهم حنا كنا كندوزو بالعربيه. جو بونس دابا مع البياف غيكون اغلبيه غيدوزو بالفرنسيه حيت كتقراو الشيمي بالفرنسي، مي حنايا كنا قريناها بالعربيه. دونك دوزنا اغلبيه كنا في لي زيكول دو بريباراسيون كنقراو هادشي بالعربيه، حقاش الكور والوطني وداكشي كنا كندوزو بالعربيه. دونك فوالا واش حمض حمضاهي لكم اكزامبل اخر اللي هو الفيزيك شيمي بالنسبه للدونتير. دونك دونتير تيكون كي سي ام، على كو الميديسين جينيرال كيكون كروك، يعني كيكون عندك سؤال وكتعمم بحال هكا كتعمم هكا. الوغ كو في الدونتير كيكون كي سي ام شوا مولتيبل. الوغ هاهما اكزامبل مثلا هذا ديال الدونتير ديال كيكون شويه صعيب على ديال الميديسين جينيرال حقاش كيكون فيه المقاعد محدوده وللتذكير فقط. فهنايا لا كالكولاتريس الي اوتوريزي. دونك في الدونتير فوزافي لو دروا باش انكم تجيبوا معاكم الاله الحاسبه وتخدموا بها لي كيسيون. باغ كونطخ فاش في لا ميديسين جينيرال ما عندكمش حق. دونك كنهضروا ديما على لا فاكولتي ديال كازا، ماشي شي فاك اخرى، لحقاش انا في لا فاك ديال كازا. دونك عندي معلومات بيان سور على لا فاك ديال كازا، على كاع لي كونكور اللي كيدوزو الناس ديال كازا حيدوزو. ولكن فيما يخص مثلا كونكور دفاس، كونكور د وجده ولا الكونكور هذا، فانا ما غاديش نعطيكم معلومات كافيه. المهم نعطيكم واحد لو سيت. كاين واحد لو سيت يسوفي جوست دو تابي مثلا ايبروف كونكور اف ام بي، تكتبوا وحدها العام في جوجل وديروا لا فيل ديالكم. دونك سي فوزيت دو رابا دو وجده هذا vous allez trouver بزاف ديال لي زيكزامبل واللي تقدروا تبازوا عليهم وتخدموا، حيت لو نيفو دو الكونكور سان ريان افوار افيك لو نيفو ديال لو ناسيونال. نبغي عاوتاني نقول لكم واحد الحاجه، الا كنتو باقيين في السانكيام، باقيين في السيزيام، باقيين في الباك، فركزوا الله يعطيكم الستر، ركزوا باش تجيبوا لو سي، باسكو الا ما كاينش لو سي ما كاينش هادشي. يعني الا ما كانش عندك واحد 17 دو موين ما كاينلاش انك تمشي تبقى تسول على هادشي وتقلب، لانه في الاخير ما غاديش تشوف، ما غاديش تختار، ما غاديش تكون بري سيليكسيوني باش انك دوز لو كونكور. دونك اهم حاجه الناس اللي كيجيو يسولوني انا كنقرا في الباك، انا كنقرا في السيزيام، انا كنقرا في الطون كومون، حلم ديالي ندير الباك، فانا كنبغي نقول لك انك تمشي تخدم مزيان، تجيب في الريجونال ديالك 1 16 1 17. المهم احسن نقطه تخدم مزيان، تخرج لو توب اللي عندك، وان شاء الله طلع الباك ديالك بعدا فاش كيكون عندك لو ريجونال مزيان. ما خاصكش ترخا. وبحال بعد بزاف ديال الناس كيرتكبوا هذا الخطا، كيكون عنده 18 في الجهوي كيقول صافي. لا بليز عافاكم، خدموا الناسيونال، قراو المات، قراو الفيزيك، لان هانتوما شوفوا لو نيفو دو ديفيكولتي ديال لي زيكزارسيس دو الفيزيك ولا المات في لي كونكور. يعني الا ما كنتيش مركز مزيان فما غاديش توفق انك تجاوب. قراو مزيان وجيبوا مزيان، فرحوا والديكم باش كومسا دوزو كاع لي كونكور اللي بغيتو. وحتى لما عجبتوش الميديسين كاين لانسام لو ان سي جي. مهم يفوا افوار لا نوت. اللي عنده شي تساؤل تابعوني في الكونت ديالي انستغرام اللي هو هذا، انا خليته لكم هنايا في الخط ديال الفيديو. اللي عنده شي تساؤل، مي الله يخليكم لك شي تساؤل هادشي ديال التوجيه بتقول لي شنو غندير فيزيك ولا مات ولا هذا، فهاد الشيء كيقتصر على لي نوت ديالكم. فكيقول لك ان الله لا يكلف نفسا الا وسعها. فالانسان الا كان مثلا ما كيجيبش نقاط عاليه بزاف في المات فما كاينلاش انه يدوز سونس مات.
كنتمنى انني نكون فدتكم، والفيديو ما كانش طويل بزاف. عرفتي راه جي اسيي انني ندير داك ليسونسيال والمهم وخرج هذا الوقت بحال هكا. دونك ديجا غتكون واحد اكثر من 10 دقائق. سمحوا لي الا طولت عليكم، ونتمنى نكون عاونتكم، وان شاء الله غنتلاقاو في فيديو جديد اللي غادي نفسر لكم بالضبط مع دابا اقتراب ديال لي كونكور كيفاش غادي تقادوا في لي كونكور والبريباراسيون ان شاء الله. بالتوفيق. و الا عجبكم الفيديو ديالي ديروا لايك، الا ما عجبكمش ديروا ديسلايك، ولكن اهم حاجه انكم ديروا لي فولو سبسكرايب لاشين ديالي، ونشوفكم في فيديو جديد.